السلام عليكم، احمد الزغال. بحب اصبح على الوالدة وعلى الوالد ربنا يطول بعمرهم، وعلى جميع اهل طولكرم، وطبعا على اسرانا البواسل ربنا يفك اسرهم ان شاء الله. نصبح على الناس كلهم جميعا بالخير والسعادة والسلامة. انا اسمي جمال الدعمي من طولكرم، صاحب محل بناشر الدعمي. عم بتحب تصبح؟ على جميع المخلوقات اللي الله خلقها، على الزباين وعلى قرايبي وعلى الحارة وعلى بلدي، كل خير ان شاء الله، اتمنى لهم كل خير. صباحا الخير، بصبح على امي وعلى اخوتي وعلى طاقم تلفزيون الفجر الجديد. بصبح على كل اهل طولكرم وعلى بالذات تلفزيون الفجر الجديد، لانه ما شاء الله عليكم بالفعل، ولكل حبايبي وقرايبي، وطبعا بصبح على امي وستي وتاج راسي اكيد، وكل حبايبي، وشكرا لكم. بتمنى للكل طبعا انه يعيش في سلام، ما يكون عنده هم، ما عنده يكون مشاكل، وبتمنى ربنا يشافي كل ام ويرحم كل ام تحت التراب، وبتمنى ربنا يشافي امي.